السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة بعد غياب طويل من سلسلة تعلم قواعد اللغة الأردية على قناة أدرينالين. إن شاء الله في الحلقة دي هنتكلم عن المصادر، أنواع المصادر في اللغة الأردية. إيه هي المصادر أصلا في اللغة الأردية؟ المصادر في اللغة الأردية عندنا هي أصل التصريف. المصادر هي أصل التصريف في اللغة الأردية. المصادر هي اللي بيخرج منها كل الأفعال. احنا عايزين نجيب أي فعل، بنجيب الأول المصدر منه وبعدين بنحطه في الزمن اللي احنا عايزين نصرفه فيه. ده المصدر. طيب المصدر احنا هنقسمه في الدرس ده لقسمين، يا اما من حيث المبنى يا اما من حيث المعنى. المصدر هيتقسم لقسمين، يعني هندرسه من ناحيتين، من ناحية المبنى يعني من ناحية الشكل، ومن ناحية المعنى يعني لازم او متعدي، وهنعرف يعني ايه دلوقتي لازم او متعدي. هنقسمه القسم الاول عندنا اللي هو من حيث المبنى، ومن حيث المبنى هنقسمه لقسمين، هيبقى يا بسيط يا مركب. البسيط ده هو بيبقى مكون من كلمة واحدة بس اللي هو المصدر نفسه. تمام. زي أنا أن يأتي، جانا أن يذهب، بيتنا أن يجلس، أوتنا أن ينهض أو أن يقف، دورنا أن يجري، تشالنا أن يمشي. دي كلها مصادر بسيطة. احنا عندنا قدامنا دلوقتي أوتنا أن يقف، بيتنا أن يجلس، بولنا أن يتكلم أو أن يتحدث، أنا أن يأتي، جانا أن يذهب. احنا المصادر اللي قدامنا دي مكونة من كلمة واحدة بس اللي هي المصدر نفسه. تمام. هنخش بعد كده او النوع التاني معانا اللي هي المصادر المركبة. المصادر المركبة دي بتبقى مكونة من كلمتين او اكتر، يعني ممكن يبقى كلمتين اتنين بس وممكن يبقى اكتر من كلمتين. طيب كلمتين زي ايه؟ زي بات كارنا اللي هي ان يتحدث، زي كام كارنا اللي هي ان يعمل. هو بات لوحديها اللي هي الكلام، وكارنا اللي هي ان يفعل. فبات كارنا على بعضها كده لما نركبها اللي هو زي ما نقول كده ان يفعل الكلام اللي هي ايه؟ ان يتكلم. كام كارنا، كام يعني العمل، وكارنا يعني ان يفعل. يبقى كام قرن على بعضها اللي هي ايه؟ ان يفعل العمل اللي هي ان يعمل يعني. تمام. زي مثلا هات اوتانا. هات هي يعني يد، اوتانا اللي هي ان يرفع او ان ينهض اللي هي ايه؟ لما نقولها على بعضها اللي هي هات اوتانا اللي هي ان يرفع يده. تمام. زي مثلا بدلة لينا. بدلة لوحدها يعني الانتقام. تمام. بدلة لنا اللي هي ايه؟ ان يأخذ الانتقام اللي هي ان ينتقم يعني. تمام. يبقى واضحة كده اللي هو بيبقى الكلمة المعنى نفسه وبنحط لها مصدر يفيد الفعل، يفيد فعل الكلمة دي. ما هي بات لوحدها كلمة، ما ينفعش تبقى مصدر وما ينفعش تبقى فعل. فعشان نخليها فعل نعمل ايه؟ نحط لها اضافه مصدر. تمام. المصدر ده ممكن يبقى كرنا، ممكن يبقى هنا، ممكن يبقى لينا، ممكن يبقى دينا، بس الاغلب عندنا هنلاقيه يا كرنا يا هنا. تمام. مثلا زي بدله لينا. بدله لينا دي ما ينفعش نقول بدله كرنا ولا بدله هنا، ما ينفعش. هو المصدر على بعض كده اسمه بدله لينا اللي هي ان ينتقم. تمام كده. دي المصادر المركبه عندنا. احنا قلنا كلمتين او اكتر، يعني المصادر اللي قدامنا دي بات كارنا او كام كارنا او بات هنا او بدله او بدله لينا. دي كلها مصادر مكونه من كلمتين اتنين بس. طيب عايزين مصدر مثلا مكون من ثلاث كلمات. مصدر زي نظر ثاني قرن، نظر ثاني قرن اللي هي ان يراجع. تمام. دي مصادر بتبقى مكونه من كلمه او اتنين وبنحط لها فعل عشان، وبنحط لها مصدر عادي عشان يفيد معنى الفعل في الكلمه دي. التقسيم ده من حيث المبنى ان احنا بنشوف الفعل ده كلمه واحده، كلمه واحده ولا كلمتين، كلمه واحده زي عندنا المصادر البسيطة دي، ولا كلمتين زي المصادر المركبة. تمام. ده من حيث المبنى يعني من حيث الشكل. عندنا حاجة تانية اللي هو من حيث المعنى. من حيث المعنى هنلاقيه يا مصادر لازمة يا مصادر متعدية. تمام. عندنا إما مصادر لازمة وإما مصادر متعدية. المصادر اللازمة دي لا تحتاج لمفعول. المصادر اللازمة مش لازم يكون في مفعول في الجملة. لكن المصادر المتعدية بقى دي لازم يكون في مفعول، بتتعدى إلى مفعول. هي المصادر التي تتعدى إلى مفعول. تمام. هو ممكن المفعول ده بيذكر في الجملة وممكن ما يذكرش. تمام. زي مارنا أن يضرب، زي رولانا أن يبكي، سولانا أن ينيم، كرنا أن يفعل. طيب أنا دلوقتي هعرف إزاي إن كانت المصادر دي لازمة ولا متعدية؟ هنسأل. هقول مثلا جانا.
ذهب، ينفع اقول ماذا ذهب؟ مش هينفع صح. عايز اقول بتنا ان يجلس، ينفع اقول ماذا جلس؟ مش هينفع. طيب لما انزل على النوع التاني واقول مارنا ان يضرب، ينفع اقول ماذا ضرب؟ ينفع اقول ماذا ضرب. ضرب ولد، ضرب بنت، ضرب حيوان. في يعني السؤال هنا ينفع له اجابه. عايز اقول مثلا يبكي، ماذا ابكى؟ ماذا ابكى؟ السؤال ماشي يعني، والسؤال مفهوم. عايز اقول مثلا ينيم، ماذا ينيم؟ تمام. ينيم ايه؟ ينيم طفل، ينيم طفلة، ينيم كبير، ينيم صغير. تمام. يبقى السؤال نافع. قرن ان يفعل، يبقى ماذا يفعل؟ برضو السؤال له اجابة. لكن لما اجي اسأل مثلا جانا يذهب، ماذا يذهب؟ يعني ايه ماذا يذهب؟ بيتنا ان يجلس، ماذا يجلس؟ يعني ايه ماذا يجلس؟ السؤال مش نافع. فلما نسأل، لا يعني انا قدامي فعل مثلا زي جانا دلوقتي ومش عارف هو لازم ولا متعدي. تمام. اعرف ازاي ان كان لازم متعدي؟ هسأل بماذا. تمام. لو في اجابة على السؤال، يعني لو السؤال شغال ومفهوم، تمام خلاص، يبقى هو المصدر ده متعدي. لكن لو مش مفهوم، لو ملوش اجابة، يبقى المصدر لازم. صح كده؟ جانا ان يذهب، ماذا يذهب؟ يعني ايه ماذا يذهب؟ مش مفهومة صح. يبقى لازم. بيتنا ان يجلس، ماذا يجلس؟ يعني ايه ماذا يجلس؟ السؤال ملوش معنى، ملوش اجابة، ما ينفعش يتجاوب عليه. معنى كده ان المصدر هنا لازم. تمام. المتعدي على العكس، مرنا ان يضرب، ماذا ضرب؟ ضرب انسان، ضرب حيوان، ضرب طفل، ضرب شخص كبير. تمام. يبقى في السؤال هنا نافع، انه السؤال هنا شغال مفهوم، ينفع يتحط له اجابه. تمام. دي بالنسبة للتقسيمة التانية أو القسم التاني من أنواع المصادر، اللي هو من حيث المعنى. من حيث المعنى يا إما لازم يا إما متعدي. طيب أنا بقول ليه دلوقتي إن كان لازم أو متعدي؟ علشان إحنا يعني هنحتاجه في زمن الماضي. زمن الماضي مش هينفع نركب الجملة إلا لما نكون عارفين إن الفعل ده لازم ولا متعدي، علشان بناء عليه هيتحط اضافات في الجمله كده هنتكلم عنها في وقتها ان شاء الله. تمام. بس احنا دلوقتي لازم نعرف، احنا دلوقتي في مدخل المصادر. هنتكلم من اول حلقه جايه ان شاء الله عن اول زمن معانا. فاحنا قبل ما نخش في الازمنه اصلا، في باب المصادر، واحنا لسه على الباب كده، لازم نعرف كل الانواع وكل الحاجات اللي هتقابلنا بعد كده ان شاء الله. بيتفرع معانا من النوع التاني اللي هو المصادر المتعدية، نوع، مش هنقول نوع تالت، بس هو نوع من ضمن المصادر المتعدية، بس بيتفرع منها، اللي هو المصدر المتعدي لمتعدي. ايه ده؟ احنا عندنا مصدر لازم، ده مش بيحتاج مفعول اصلا. المصدر المتعدي ده لازم يكون فيه مفعول في الجملة. ده فيه بقى متعدي لمتعدي. تمام. ومتعدي لمتعدي يعني بيحتاج مفعولين في الجملة. المصادر اللازمة لا تحتاج إلى مفعول. المصادر المتعدية بتحتاج إلى مفعول. المصادر المتعدي لمتعدي بتحتاج لمفعولين. تمام. ما هو جانا مش يحتاج لمفعول. يعني انا لما اقول ذهب، مش الذهاب ده مش واقع على حد، فبالتالي هو خلاص انا عندي هنا انا ذهبت، يبقى انا هنا الفاعل وذهب هي الفعل، بس كده. مفيش مفعول في الجمله. احنا قلنا ان الجمل بتتكون من فاعل وفعل ومفعول، او فعل وفعل ومفعول، وفي الاردو بتتكون من فاعل ومفعول وفعل. تمام. دي تكوين الجمله. بس لما يكون الفعل لازم، خلاص هو هيبقى الفاعل والفعل بس. لما يكون المصدر متعدي، خلاص هيكون الفاعل والمفعول. في الأردو الأول بيجي قبل الفعل، وفي الآخر الفعل. تمام. طيب احنا عندنا المصادر المتعدي لمتعدي. يعني ايه متعدي لمتعدي؟ يعني انا بقوم بالفعل ده بس مش بنفسي، بواسطة. تمام. احنا عندنا كلنا ان يفتح، كلنا ان يفتح. عندنا كلوانا ان يجعله يفتح. تمام. فبالتالي الفعل اللي انا عملته، تمام، بيتعدى لمفعولين. الشخص اللي انا خليته يعمل، ما هو ده مفعول وقع عليه الامر اللي انا خليته يعمله، والشيء اللي هو عمله. تمام. يبقى احنا عندنا هنا مفعولين. كده اخر حاجة معانا في الدرس ده، اللي هي بنظرة عامة كده عن المصادر اللي احنا خدناها، هنلاقيها كلها بتنتهي بحرف الألف. تمام. يعني ايه بتنتهي بحرف الالف؟ نفهم ايه من انها بتنتهي بحرف الالف. نفهم ان كل المصادر في اللغه الارديه هنلاقيها مذكر.
تمام، إحنا خدنا قبل كده يعني لو ترجع لدرس التذكير والتأنيث هتلاقينا بنقول إن الألف هي علامة المفرد المذكر في اللغة الأردية، والياء هي علامة المفرد المؤنث في اللغة الأردية، يعني أي اسم بينتهي بالألف بيكون مذكر، وأي اسم بينتهي بالياء بيكون مؤنث، ده طبعا غير الشواذ، أي قاعدة لها شواذ، وقاعدة التذكير والتأنيث شواذها كتير. بس القاعدة عندنا بتقول إن الألف هي علامة المفرد المذكر، والياء هي علامة المفرد المؤنث. كل المصادر عندنا في اللغة العربية بتنتهي بالألف، معنى كده إن كلها مذكرة. لما نيجي نبص لكل المصادر في اللغة الأردية هنلاقيها بتنتهي بحرفين اللي هي نا. تمام. المصادر في اللغة الأردية كلها بتنتهي بعلامة المصدر اللي هي نا. نا دي هي علامة المصدر، يعني هنجيب أي مصدر، احنا كل المصادر عندنا آخر حرفين فيها هنلاقيها النون والألف دي. تمام. لما نيجي نكون أي زمن بقى هنقوم واخدين المصدر ده شايلين منه نا، هيفضل المادة الأصلية اللي هي الحروف المتبقية من المصدر ده غير نا. احنا خلاص يعني مثلا وليكن ايه، انا الالف المد دي والنون والالف خلاص تمام. لما نشيل النا فهيتبقى الالف بس، الالف ده هو المادة الأصلية، الالف المد ده. جانا مثلا، جانا جيم ألف نون ألف. تمام كده. لما نشيل النا اللي هي علامة المصدرية هيتبقى ايه، الجيم والألف اللي هي جا. الجا دي هي المادة الأصلية، ونا هي علامة المصدرية. هنصرف بقى، هنحط تصريفة كل زمن على جا دي، على المادة الأصلية، وهنتكلم على ده بالتفصيل في كل زمن من اللي جاي إن شاء الله. تمام. يبقى احنا اتكلمنا النهارده عن انواع المصادر. انواع المصادر من حيث المبنى، من حيث الشكل، يعني قلنا ان هي مصادر بسيطه ومصادر مركبه. المصادر البسيطه هي مكونه من كلمه واحده بس، المصادر المركبه مكونه من كلمتين. عندنا مصادر عندنا تقسيمه تانية اللي هو من حيث المعنى، وهي مصادر لازمه ومصادر متعديه. المصادر اللازمه دي لا تحتاج الى مفعول، المصادر المتعديه دي لابد من مفعول، ممكن يذكر المفعول ده في الجملة وممكن لأ. تمام. والمصادر المتعدية دي بيتفرع منها نوع ثالث، وهي المصادر المتعدي لمتعدي. تمام. وفي النهاية قلنا ان المصادر دي كلها مفرد مذكر، لانها تنتهي بعلامة المفرد المذكر في اللغة الأردية اللي هي الألف. كل المصادر في اللغة الأردية بتنتهي بالألف. وعندنا المصادر كلها بتنتهي بعلامة المصدرية نا. نا. لما نيجي نصرف المصدر ده في أي زمن بنشيل نا ونحط إضافة الزمن اللي احنا هنصرفه بس، وبكده تكون اتصرف في الزمن المطلوب. كل زمن له إضافات معينة هنعرفها في وقتها إن شاء الله. تمام. بكده نكون خلصنا مدخل المصادر. ومن الحلقة الجاية إن شاء الله هنبدأ في أول زمن من أزمنة من أزمنة اللغة الأردية في الحلقة الجاية إن شاء الله. انتظرونا. آه، في النهاية كنت عايز أفكر لسه ما عملش سبسكرايب في القناة، يعمل سبسكرايب دلوقتي ويشير الفيديو علشان يوصل لأي حد محتاجه.